السلام عليكم، كي دايرين؟ اموركم مزيانه؟ الحمد لله. واحد المحامي سميتو ابراهيم حسيتو، هو والمراه ديالو ماريه بناني، غبر ليهم الاثار، العائلات ديالهم ما عرفوهمش فين مشاو. واحد المكالمه جات بالغلط هي اللي غتكشف اشنو وقع على هذا المحامي والمراه ديالو ماريه. في 2006 السكرتيره ديال المحامي عيطات الاخت ديال ابراهيم المحامي اللي سميتها امينه، قالت لها باللي خوك راه ما جاش المكتب هذه تقريبا شي 3 ايام، وما تلاقاش مع الموكلين ديالو وما حضرش الجلسات اللي كاينه في المحكمه، وراني كنعيط له في التليفون ما تيجاوبنيش، وعيط حتى المراه ديالو حتى هي ما تجاوبنيش، التليفون ديالهم مسدود. الاخت ديال المحامي سميتها امينه عيطات ليه لخوها في التليفون وعيطات لمراته، ولكن التليفونات ديالهم بجوج مسدودين ما تيجاوبوش. تخلعات امينه على خوها المحامي اللي كان متعود ملي تيسافر لشي مدينه على شي قضيه عنده تما كان كيقولها للام ديالو، وباش انه 3 ايام ولا 4 ايام ولا 5 ايام ما يتصلش بالام ديالو خلى امينه تشك باللي خوها وقع له شي حاجه. واللي غيزيد من الشكوك ديالها ان النمره ديال خوها صونات على الام ديالها. ملي امها كانت كتجاوب كتهضر معها واحد المراه، قالت لها في المره الاولى ولدك ابراهيم ومراته سافروا للجزائر. المره الثانيه قالت لها باللي ولدك ومراته راه اختطفتهم واحد العصابه ارهابيه في وهران. ومره الثالثه قالت ليهم باللي مرت ولدكم المحامي عيطات ليا وقالت لي قولي للعائله انا وابراهيم رحنا في السعوديه. امينه بغات انها تسول هاد المراه وتاخذ منها معلومات وعلاش خوها عطاها التليفون ديالو باش تعيط ليهم علاش، ولكن السيده كانت غير كتقول ديك 2 كلمات وتتقطع وكتسد التليفون بصفه نهائيه. هاد المكالمات خلاو امينه تاكد باللي خوها وقع له شي حاجه، لان خوها الا بغى يمشي للسعوديه ولا بغى يمشي للجزائر ولا اي بلاصه راه هو اللي غيهضر مع الام ديالو، ماشي غيقول لشي وحده اصلا هما ما تعرفوهاش تكون هي الوسيط بينه وبين عائلته. هذه راه ما تدخلش للعقل. هادشي اللي خلى امينه انها تمشي للبوليس وتبلغ بالاختفاء ديال خوها والمراه ديالو، وقالت لهم بلي خويا عنده مشكل مع 3 ديال الخوت جزاره عندهم محل كيشوفوا فيه الكفته. هذاك المحل جا تحت الدار ديال خوها، وخوها دائما كان كيتشكى من الدخان والريحه والصداع ديال الناس اللي كيجيو ياكلوا تما تصدعوهم ما كيخليهمش ينعسوا. مشاو البوليس فين ساكن المحامي في المدينه القديمه اللي في مكناس، سولوا الناس تما، سولوا دوك 3 ديال الخوت الجزاره، ولكن ما لقاو حتى شي حاجه تفيدهم وتحلهم هذا اللغز ديال الاختفاء ديال المحامي. الا واحد العساس اللي قالوا باللي شاف المحامي والمراه ديالو خارجين من الحومه هازين الباليزات، راه يمكن مشاو مسافرين. ولكن الاخت ديال المحامي قالت للبوليس باللي خوها راه ما يمكنش يسافر بلا ما يقولها ليهم. تاكدوا البوليس وعرفوا باللي ابراهيم ما خرجش من المغرب لا جوا ولا بحرا ولا برا. السفر لا بغى يسافر ضروري خصو الفلوس. مشاو للبنكه وشافوا الحساب ديالو ولقاوه كما هو، اي ان ابراهيم ما خرجش حتى سنتيم من البنكه المده ديال الاختفاء ديالو. اذا هنا البوليس ركزوا على التليفون ابراهيم اللي كتعيط منه هذيك المراه. مشاو اتصالات للمغرب ولقاو باللي التليفون ديال ابراهيم معيط لواحد الرقم، هذا الرقم ديال واحد المراه فرمليه في الرباط. مشاو لعندها قالوا لها هذا الرقم هذا صونا عليك نهار الفلان فلاني، ديال من شكون اللي عيط لك به؟ قالت ليهم انا الارقام كامله اللي عندي في التليفون مسجلها بالاسم، ولكن الرقم هذا ما مسجلش عندي وما عرفتوش ديال من، وانا راه بزاف الناس يعيطوا لي بحكم الخدمه ديالي، انا راه ما نقدرش نتذكر ديال من. قالوا لها البوليس غير تذكري لان هذا الرقم اللي عيط لك راه ديال واحد المحامي مختفي والعائله ديالو تقلب عليه. المهم في الاخر تذكرات هذه الممرضه وهذه الفرمليه شكون اللي عيط ليها بهذا الرقم هذا، وقالت لهم راه مليكه هي اللي عيطات لي بهذا الرقم. مليكه كانت حامله وعيطات لي باش مشيت حيت ليها الغراز. عطاتهم فين ساكنه مليكه. البوليس طيران عند مليكه. اول حاجه قالوا لها فين هو التليفون وشكون اللي عطاه ليك؟ قالت لهم التليفون عطاه لي راجلي. قالوا لها راجلك فين هو؟ قالت لهم مشى لاسبانيا. فين هو التليفون؟ قالت لهم التليفون قبل راجلي ما يمشي لاسبانيا قال لي التليفون اعطيه لاختي، الكارت سيم او الشريحه
هرسها ولوحيها في الطواليط. البوليس خصهم يلقاو هذيك الشريحه لانها دليل مادي، وفعلا لقاو الشريحه. ملي نقاوها ومسحوها ونظفوها داروها في التليفون خدمات. البوليس داروا مذكره بحث دوليه على راجل ملكه اللي سميتو عزيز. ملكه بدات كتعترف، قالت البوليس باللي واحد النهار جات كلمه من عند شي راجل. هذا الراجل هذا كان غير غلط في النمره، كلمه منها كلمه منه، تعرفوا على بعضياتهم، طورت العلاقه وولات ملكه العشيقه ديال هذا الراجل هذا اللي سميتو عبد الجبار، اللي ولا يخسر عليها الفلوس بزاف. واحد النهار قال ليها انا راه عندي واحد المشكل كبير، مشكل مع واحد المحامي راه ساكن فوق المحل او داك الصناك فيه كنشويو الكفته، وراه دار دعوه بينا في المحكمه، ومادام هو محامي ربح الدعوه وكان الحكم للصالح ديالو، وحنا غدا ولا بالغدا يسدوا لنا المحل وغيقطعوا لنا رزقنا. قالت ليه ملكه انا عندي ليك الحل، انا راه عندي واحد ولد عمي هو اللي غادي يحل لك هذا المشكل هذا. قال له اتيني به. مهم تلاقى عبد الجبار وملكه وولد عمها اللي هو في الاصل راجلها عزيز الديوتي، قابل على راسو ان مرتو كتخونو. علاش؟ حيت عبد الجبار فليسي وكيعطي لمرتو فلوس كثيره، ما هموش هو الشرف ديالو والعرض ديالو قد ما كيهمو الفلوس. مهم تفاهم عبد الجبار وخوتو محمد وعبد الكريم عزيز على السيناريو كيفاش غيديروا المحامي والمراه ديالو. الليله ديال الجريمه جا عبد الجبار وخوتو وعزيز وواحد ولد جيرانهم اللي سميتو بدر. كانوا هذوك الخوت شادين عليه شيك ثاني على بياض لانهم مسلفينو الفلوس. ملي قالوا له تجي تعاوننا في داك الشيء اللي غاديين يديروا وافق. هو المشكل ديالو يدير اي حاجه غير انهم الشيك ما يديوش البوليس. تسناو هاد الخمسه الفريسه ديالهم ابراهيم ومراته حتى جاو وطلعوا للدار ديالهم في الدور الاول. يلا بغى ابراهيم يحل الباب باش يدخل دارو وتهجموا عليه، بداو تضربوه بشي آلة حاده تما، فقدوا الوعي وطلعوهم للشقه او الدار ديال محمد خو عبد الجبار وصفاها لهم عزيز وقال لهم السلام عليكم انا ساليت المهمه ديالي انا غادي بحالي. كيفاش السلام عليكم في غادي؟ قال لي شنو غنديروا حنا في هاد الجوتات، كيفاش غنديروا تنتخلصوا منهم؟ قال لهم هذاك ماشي شغلي، انا درت معكم نصفيها لهم ماشي نتخلص منهم، واذا بغيتوني نتخلص من هاد الجوتات خاصكم تزيدوني الفلوس. قالوا ليه مرحبا غير كمل داكشي اللي بديتي. قال لهم اول حاجه غديروها سيروا جيبوا لي الماء القاطع، وطلعوا لي ماكينه ديال الكفته وجابوه مسجله وزادوه في الصوت وبداو الليل كامل وهما تيفصلوا اللحم على العظم ويطحنوا اللحم ويديروه في الماء القاطع حتى تيذوب تقريبا تيولي بحال الجيلاتين، ومن بعد كيخلطوه بالماء وتيلوحوه في القواضص. ودوك العظومه هرسوهم طراف صغار بزاف وبقاو تيديروه في الميكات. جمعوا ديك الميكات كاملين وداروهم في واحد الباليزه كبيره وخرجها عزيز، وواحد منهم شدوا تران للرباط ولاحوا هادوك المياكي في واد الشراط ورجعوا بحالهم ونظفوا الدنيا وغسلوا ما خلاو اثار ديال حتى شي حاجه. الاعتراف ديال المجرمين بخمسه بيهم كان طابق، ولكن البوليس خاصهم دليل مادي لان هاد القتله اللي اعترفوا يقدروا فاش يمشيو للمحكمه ينكروا داكشي اللي اعترفوا به. مشاو البيت فين تقتل المحامي والمراه ديالو وقلبوا ما لقاوش اثار حتى شي حاجه. اشنو داروا؟ قلعوا الجليش، لقاو واحد النقطه ديال الدم. هذيك النقطه ديال الدم طلعات مطابقه العينه ديال الدم ديال المحامي. اذا تما فين تقتل المحامي وتما فين صفاوها ليه هو والمراه ديالو وتم التقطيع ديالو. حكموا على هاد القتاله. واحد فيهم اللي سميتو عبد الجبار مات قبل ما يتحكم عليه، مات في السجن ديال سيدي سعيد. خوه عبد الكريم ومحمد وعزيز وبدر حكموا عليهم بالاعدام، وحكموا على ملكه 15 عام ديال الحبس. هاد القتاله اللي طحنوا السيد هو وراته وداروهم كفته قالوا باللي صافي راه الجريمه ديالهم مكموله، وعمر شي حد غادي يعرف اشنو وقع للمحامي
والمراه ديالو، لكن الروح عزيزه عند الله. وهذيك المكالمه اللي جات لمرت عزيز بالغلط هي اللي كشفتهم، وهي اللي وصلت البوليس ليهم واعترفوا بالجريمه الوحشيه بشعه كتصنف من ابشع الجرائم اللي وقعات في المغرب. السلام عليكم.